الإخوان والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الدرس الثامن عشر من سلسلة أساسيات لغة ال HTML للمبتدئين. اليوم سنشرح عدة وسوم تكتب هنا في الهيد، داخل الهيد، ومنها وسم الميتا، الوسم الفردي الميتا. رأينا هذا الوسم منذ بداية الدورة ميتا مع اتريبيوت شارست UTF-8، وقلنا بأنه يدعم ترميز الكثير من اللغات ومن اللغة العربية. هناك أنواع كثيرة من الميتا تختلف حسب الاتريبيوت. هناك ما يسمى بالميتا نيم، وتأخذ أيضا attribute content. سنكررها 3 مرات ونكتب الأنواع المعروفة أو المشهورة. ميتا نيم، ميتا اوتر، ويكتب فيها في الكونتنت يكتب صاحب الموقع أو الكاتب. هناك أيضا الميتا نيم description، وفي الكونتنت هنا نكتب نوع وصف الموقع. مثلا HTML free كمثال. وهناك أيضا ميتا نيم keywords، وهنا في الكونتنت تكتب الكلمات المفتاحية للموقع وتفصل بفاصلة أجنبية، مثلا HTML CSS، مثلا GS. أي كلمات تعبر عن محتوى الموقع قد تصل إلى 30 أو 40 كلمة. هناك أيضا أنواع كثيرة من الميتا، ولكن الأشهر هي هذه. هناك ما يسمى بالميتا نيم جنراتور، وفي الكونتنت لا أذكر بالضبط ماذا يكتب هنا في الكونتنت، ولكن هذا نوع من الأنواع. ويمكنك أن تختار النوع الذي تريد. هناك من يكتب ميتا لانجويج، مثلا يكتب هنا لانجويج. وفي الكونتنت يكتب مثلا en اختصار للإنجليش، أو er اختصار، أو يكتب اللانجويج هنا في كاتريبيوت لوسم ال HTML. نكتب هنا lang، وهنا نكتب اللغة er مثلا
الآن العلامة الفردية اللينك، كاتريبيوت الريل. هناك أيضا عدة أنواع، لايسنس، ايكون، هيلب، موتور، الترناتيف. هناك الكثير من الأنواع، ولكن أشهرها الريل ستايل شيت. هنا بعد ذلك نكتب ال H reference مسار، ونكتب هنا في ال H reference مسار ملف CSS، الملف الخارجي لل CSS الذي يستخدم لتنسيق المحتوى، ويضاف إليها التايب أيضا، تايب التكست على CSS، ولكن في HTML5 لسنا مضطرين لكتابة هذه الاتريبيوت، فقط نكتفي بالريل ستايل شيت ومسار ملف CSS. هناك أيضا ما يسمى باللينك شورت كات، ثم نكتب ايكون، وفي ال H reference هنا نكتب مسار أيقونة الموقع، يعني تلك الصورة الصغيرة التي تظهر كأيقونة للموقع. لدينا صورة هنا سنضعها. إذن شورت كات ايكون في ال H reference مسار تواجد الصورة. هذه الصورة ستظهر إن شاء الله كأيقونة للموقع. سأقوم بتصغير المتصفح حتى تظهر. هذه هي. نسيت نوع آخر من الميتا، وهو الميتا ريفريش، يكتب بهذا الشكل HTTP يكويف. سأعود وأكتبه HTTP يكويف ريفريش. وفي الكونتنت نضع الثواني، مثلا 5 ثواني كمثال. سنرتب الكود حتى يكون كل شيء واضحا. إذا هذه الميتا تكتب بهذا الشكل، ريفريش كونتنت 5 ثواني. كل 5 ثواني ستقوم الصفحة بعمل ريفريش. لاحظ هنا بعد مرور 5 ثواني يحصل ريفريش تلقائي للصفحة. لا نحتاج هذا الريفريش الآن، سنضعه ضمن تعليق. رأينا في دروس ماضية كيفية عمل التعليق. هذا الكود الآن ضمن تعليق لن يشتغل. نكمل مع اللينك. قلنا ستايل شيت والأيقونة. هناك أيضا ما يسمى بالباز لينك، بالباز تاج عفوا. بالنسبة للباز نضع H reference و target. قد نستغني عن التارجت، ولكن سنضع التارجت بلانك. بالنسبة للباز عندما أضع هنا رابط جوجل مثلا
فقط. التارجت الرئيسية لأي لينك موجود في الصفحة. الاتش ريفرنس الافتراضي لأي لينك موجود في الصفحة هو هذا. لو نسيت وضع لدي هنا 3 روابط: رابط للفيسبوك، ورابط لجوجل، ورابط لتويتر. سأضع التارجت بلانك لجميع الروابط حتى نرى. لو ضغطت على أي رابط ريفريش، لو ضغطت على أي رابط سيفتح في نافذة جديدة. هذا رابط الفيسبوك، وهذا رابط جوجل، وهذا رابط تويتر. ما يفعله الباز تحديدا: لو نسيت أو أي رابط موجود في الصفحة ليس لديه اتش ريفرنس، لو قلنا مثلا بأن تويتر هنا لم أضع لها رابط، سيكون هذا هو الرابط الافتراضي لأي لينك في الصفحة لا يوجد لديه اتش ريفرنس. سأقوم بإضافة رابط آخر وأكتب هنا أي شيء يعني ريفريش. لو ضغطت على تويتر سيفتح جوجل، ولو ضغطت على هذا الرابط الأخير سيفتح جوجل. أي رابط ليس لديه اتش ريفرنس هذا هو الرابط، هذا هو الاتش ريفرنس الافتراضي لهذا الرابط. سأمسح هذا الباز الآن. هناك أيضا العلامة الزوجية ستايل، تكتب بهذا الشكل، ويمكن كتابة هنا كود CSS داخل هذه العلامة ستايل. مثلا display line block، مثلا padding pixel، مثلا background color أبيض. كنترول S. هذا مثال فقط، سندرس CSS في حينها. كما ترى هنا تم تنسيق الروابط. إذن في داخل العلامة ستايل نكتب كود CSS. هناك أيضا العلامة الزوجية سكريبت، تكتب بهذا الشكل. نكتب هنا كود جافا سكريبت، أو تأخذ الاتريبيوت src ونضع هنا مسار ملف GS، مثلا main.js. ليس لدينا هذا الملف ولكن هذا كمثال. هنا وضعنا مسار تواجد ملف الجافا سكريبت إذا كان ملف خارجي. إذا كان الكود هنا في الداخل لا نكتب src فقط، نكتب الكود وهنا في نفس الصفحة. إذن هذا كل شيء بالنسبة لهذا الدرس. نواصل في الدرس القادم إن شاء الله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.